السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ طيبين وش أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بصحة وسلامة يا رب. طبعا يا جماعة الخير اليوم خرجنا الشارع وشفنا والله يعني حقين المرور بعدين يوقفوا الدبابات. طبعا كانت هنا تصير سرقات كثيرة، فدحين اللي لا صاحب الدباب لازم يكون معاه الاستمارة، أوراق رسمية ما معاه يشيلوا الدباب. ما في الكلام هذا زي أول، لا والله يمشي. شايفين كيف مقفلين الدوار، دباب يعدي يوقفوه. لازم يطلع الاستمارة ولازم يطلع الأوراق الثبوتية انه يثبت ان هذا الدباب حقه. وكمان يا جماعة الخير المرور اليوم شغال شغل نظيف، يعني السيارات اللي توقف يركن السيارة في أي مكان ويسيبها ويروح، لا يجوا يشيلوا له السيارة ويسحبوا السيارة، ما في. فنبغى نروح نشوف معاكم حقين المرور ايش قاعدين يسووا. مشينا. شايفين يا جماعة جاء صور السيارة انه واقف غلط، اول شيء يصور انه واقف غلط، بعد كده يشيلوها. هذه كمان راح يسحبوها خلاص، صاحبها ما جاء، ما هو فيه. صور عبيد. هذا كمان كان واقف، جاء ربط السيارة قال له حرك راعي الغوريلا. ده يقسم خالص هبط. هذا محشوك. هذه السيارة اللي هو صور، هو بيصور سيارة. شايفين يا جماعة؟ يصور سيارة، يعني صاحبه لا يجي يقول انت شلت لي السيارة والله ظلمتني ولا مش عارف ايه. وهذا كيف رفعوه عليه؟ والله رفعوه. هنا وينشات غريبة هنا، ما ادري كيف. شوف الولد هذا ايش قاعد يسوي؟ هذه سيارة هايلوكس، هذه هايلوكس كمان. هذه كمان يسحبوها. ارفع. صراحة بيطبقوا النظام يعني، لأنه كانت فوضى عندنا في البلد. هاي الجنوب. حق الجيب شوف كيف ما هايلوكس كمان جديد. لا بتاع علينا هذا حبيبي. مين ما يكون هو لازم يشال السيارة، تنشال السيارة. حتى سيارات الحكومة شالوها لا سيف ترى.
मोटर का ऐसा आज़ामी अपने लिए दवा अंजाम वजीफा है वो मतलब قال मेरा ركبنا قال الموتور عندي पैसा ले गया هذه سيارات حكومية يا جماعة اللي شالها حق نفس طالبان يعني من نفس هذول أصحابهم يعني يقولوا يعني ما يكون يعني احنا نقول مثلا لا سيارات حكومة مو شغال في حكومة يشيلوا هذول أصحابهم هذول أصحاب السيارات حبيب أصحاب السيارات شالوها شيلين جو موتار اشتباه يشتغل كذا جو ها قانون الترافيك ابعد مراعاة كلين بالمسدس حقه بالسلاح حقه لكن يشيلوا سيارة قانون يطبق على الكل نبی میگه جنجالی هم نمیکنه ما میگه که ما تابع قانونیم باید برده شه قال لما شالوا له السيارة يا جماعة ما تكلم ولا فتح فمه قال ما دام النظام كده انشال السيارة عادي لا قادر جريمة ما قال جريمة نداره جريمة ما في موتار كرين خلاص يدفع 50 ريال حق الونش وياخذ السيارة حقته جريمة دولة الإمارات هارون دقيقة ببخشم دقيقة ترافيك دقيقة ها جريمة هارون الجريمة يقول لك حرام يعني المخالفة حرام طالبان الحكومة الأمانة الإسلامية ما تخالف يقول لك حرام ما في قسيمة ادفع حق الونش وبعدين شيل سيارتك هم أهم شيء قاعدين يتأكدوا إنه السيارات هذه يعني لها صاحب مو من غير صاحب يعني يخلوها 3 أيام في الحجز يجي صاحبها يقدم الأوراق الرسمية حقته يطلع السيارة حقته لأنه يقول لك بالطريقة هذه لقوا سيارات مسروقة وأصحابها الأصليين جو أخذوا السيارات حقتهم صح كده مو؟ هذا الكلام شايفين يا جماعة الخير كيف؟ توقف غلط يشيلوا لك السيارة على طول ما عندهم كيني ميني على طول يرفعوا لك السيارة شوفوا كيف هذا رفعوا لي السيارة الله بس طريقة الرفع غريبة أنا أول مرة أشوف الغنشات هذه لكن أول ما كان يصير الكلام هذا دحين شوفوا كيف لا توقف غلط يشيلوا لك السيارة على طول شوفوا كيف انتبه إذا وقفت هذا غلط بعدين لا جو يشيلوا سيارة والله ما يبالوا انت مين في الحكومة شغال ما انت شغال يشيلوا لك السيارة حتى لو كان من نفسهم يشيلوا سيارة وشالوا سيارة من نفسهم جو واحد وقف غلط شالوا السيارة فما النظام بيطبق على الكل بيطبقوا النظام طلعت أول المرور كان عندنا ماله كرته كان محروق لكن دحين شايفين برضه هذه كمان يا جماعة سحبوا سيارة ايش خلاف كرته كيف هذا مقفل على السيارة اللي براه يا جماعة عشان كده شالوا السيارة حقته شايفين واللي مضلل عمي شدوا دي مور مدرب لا شيشاي كمبانيه خوب عمي شيشاي كفل ما مكنين بخاطر امنيات في السيارات اللي مضللة يا جماعة يشيلوا التضليل والسيارات اللي توقف خلاف انا بدي شيشي فيها خيل وريتنا وتشيل رمادين استفاده كنا فيلان بسيارات خلاف استفاده منها سيارات خوبی امنی شیشه سیاه برای هفته دیگه کشورها که از استفاده می‌کنن برای هفته و برای سیاسرها حالا بعض کشورها بیشتر برای هفته استفاده می‌کنن برای کشور ما متاسفانه به خاطر دیگه کارا استفاده می‌کنن به خاطر افتتاح خیلی میشه خلاص يقول يا جماعه پیش پلیس تیر میشه ما نمی‌دونیم تو چه کار می‌کنی يقول السيارات المضلله
هنا يستفيدوا منها يعني اشياء ثانيه يعني. فعشان كده هم يقول لما يكونوا في التفتيش نحن ما نشوف ايش في جوه السياره، ايش بيحصل. عشان كده احنا البوزات الشيء المضلل نفكه ما نخليه. شرایط ما برمیداریم اگه صاحب از در چیز وجود پیدا کنه ما پس میدیم مریض. يقول السيارات اللي بنشيلها لو جاء صاحب ولحق يجي ندي السياره، اذا ما جاء نشيل السياره. الموتور يعني در کنار استاد اول ما تذکر میدیم حرکت کنیم. بس جاته خلاص يا بون داخل باركينج مرور. طبعا يقول قبل لا نشيل السيارات نحن اخذنا لفه وكلمناهم كلهم يشيلوا السيارات حقتهم، اللي ما شيل السياره نجي نشيل السياره حقهم. بعد من داخل السيستم ما چیز هست شما این حساب میکنید اگر همه حساب میکنید نه و خلاف از اینجا مشخصه. اي سياره يشيلوها يا جماعه شايف كيف ناخذ صوره منها. شايفين؟ شوف يعني عشان لا يجي صاحبها يقول لا والله انتم شفتوا سيارتي انا ماني موقف غلط. شايفين كيف اي واحد يوقف خلاف دبل بار. شايفين كيف يوقفوا غلط يصوروا سياره يشيلوا السياره. موتورای نظامی را مو میبرد. يقول حتى السيارات الحكوميه اللي توقف غلط شلناها. ببینید این موتور نظامی که به صورت خلاف استاد داخل سرک به صورت نظامی. قال يكسبوا ولا يفهم چنین عکس نظامیه باز برای ما. المهم السيارات الحكوميه كمان يا جماعه تنشال، ما يخلوا سيارات حكوميه توقف. موتور وسط يعني بالمختصر تطبيق قانون بساري هم. بساري هم تطبيق القانون يطبق على الكل. حتی ولی سه باشه از که حتى لو قال الوالي موتور از مقامات ولایت بده كما دیروز بوده. حتى هذه السيارات اللي شالوها حقت الولايه حقت الوالي نفسه، سيارات حقته شخصيا شالوها. لا هنا صراحه بيطبق النظام. اصلا ما یک دونه موتور اجازه میده مثل دیگه کشور و اگر به پشت از موتور باشه با دبل پارک میشه. باز اون نفر بیرون شده نمیتونه شاید یک کار واجب. طبعا مسموح زي كذا يوقف عادي، لكن لا حد يجي يوقف وراه يقفل الطريق. طبعا هذا يحمد ربه جاء بسرعه وشال السياره حقته. هذا يحمد ربه جاء ولحق السياره وروح. هذا كان بيشيلوا السياره حقته. حطها في واحده ثانيه هنا. هذا كمان جاء صاحب وهذا كمان جاء صاحب. يشيلوها والله على طول. هذا كمان حرك. طبعا يا جماعة الخير زي ما شفتوا هنا ما في أحد أحسن من الثاني. طبعا عند الإمارة الإسلامية الحكومة الجديدة ما في الكلام هذا. فسيارات حكومية ما هي حكومية يوقف غلط تنشال. يعني قالوا القانون يطبق على الكل، القانون يطبق على الكل يعني ما في يعني. وزي ما شفتوا في المقاطع في سيارات كانوا من أفراد الأمارة الإسلامية من الحكومة الجديدة شغالين وجو شالوا سياراتهم وما فتحوا فمهم. وفي ناس مدنيين اتكلموا وقالوا ليش تشيلوا سياراتنا مديرات صايحوا مع العسكري هذاك. فبالأخير شال السيارة يعني ما اقتنع بكلامه. طبعا هذا هو اللي انتم شفتوه. يعني أنا حبيت نقول لكم الصورة كما هي يعني زي ما شفتوا وريتكم. وطبعا يا جماعة الخير في عندنا مقاطع القديمة، في عندي مقاطع قديمة دحين الترجمت بكذا لغة 3 لغات. طبعا اللي حاب يرجع وما جاب المقاطع ترى المقاطع كلها يعني بدأت نترجمها ب3 لغات إن شاء الله، وحبة إن شاء الله نترجمها كلها إن شاء الله. بس وصلنا معاكم لنهاية الفيديو. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك وانشروا المقطع وفعلوا جرس التنبيه ليصلكم كل جديد. نستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.